مساء الخير حبايب قلبي، رجعت لكم تغطية جديدة، واليوم راح نسوي لكم تغطية في ميكا بانغنا، تغطية المشي، مكان كلش جميل، تحضيرات رأس السنة الموجودة الحلوة، وهذا ال center بصراحة يستحق الزيارة للتسوق في بانكوك. ابقوا ويانا وأحلى ميكا بانغنا هدية لكم، تحياتي. تحياتنا اخواني. طبعا ميكا بانغنا مجاورها ايكا هاي الشركة السويدية، وهاي الميجا بانغنا ميجا. لاحظوا التحضيرات الحلوة الموجودة عندهم في رأس السنة، طبعا جميلة جدا. تحياتنا لكم اخواني كل مكان. لاحظوا هذا بوابة ميجا بانغنا، تحضيرات أعياد الميلاد، Merry Christmas. 이거 하니까 세 개 살 돈은 아니지 막 하나 한 개랑 똑같은 가격이. 그것도 미국이에요. ميجا بانغنا طبعا هذا ال center صاير بالطول كبير جدا كبير، لاحظوا. هذا قسم ألعاب للأطفال والمطاعم. ألعاب الأطفال مجاورها مطاعم، ماكدونالدز، برجر كينج. ندخل جوا نشوفكم الميجا بانغنا. الناس تلتقط الصور هنا. اخوان نظفنا الكاميرا، هندخل لكم جوا طبعا. هذا center ميجا بانغنا من الداخل، طبعا center كلش كبير صراحة. جميل جدا من الداخل. كل الماركات الموجودة هنا في هذا المركز، مركز عملاق. هذا هسه يودينا على ايكيا السويدية. شركة BM للسيارات، أنا مخلي طيارة وياه. من اللي يحب ال BM؟ هاي شركة BM. الموديلات الحديثة طبعا، هذيك كهربائية بالكامل. تحياتي حبايب قلبي، ابقوا ويانا، جولتنا مستمرة في الايكا او ميجا بانجنا، هذا المكان الجميل، فابقوا ويانا وتمشوا ويانا. تحياتي. المكان حلو. جايبين بزونهم وياهم تونس. Timo, I have Simsim, Timo. Sim Timo. Thank you. يلعب هذا طبعا نفس البزون مالتي، انا عندي واحد اسمه تيمو. ايس كريم طيب. طبعا هذا انا ما اكل هنا. هنا مسموح طبعا اذا واحد يجيب الكلب وياه او القط. هذول جايبين كلب وياهم. هاي هم جايبينه وياهم. هذا محل مال بيع للقطط. اخوان هاي عندك هنا مسوين تخفيضات. عندك بيكسي هنا اخوان، طبعا لاحظوا بيكسي كل شيء موجود بيهم بالميجا باننا. شنو المسواق اللي ببالك تريد تتسوق هم موجود هنا عندك. كمل لكم الجولة. متعدد الأفرع طبعا، كلش هواية بشغلات. لاحظوا هاي التخفيضات هنا 50% اديداس. كلها عندهم ساعات. تحياتنا حبايب قلبي، ابقوا ويانا، راح نصعد على الطابق الثاني نغطي لكم تغطيه كاملة بالطابق الثاني في ميجا بانغنا. تحياتي، ابقوا وياي حبايب قلبي. الطابق الثاني اخوان هم بي ماكدونالدز، بي مطاعم حلوة. لاحظوا مطاعم بكثرة منتشرة به هذا الطابق الثاني. طبعا هنا عندك الوكالات سوبر سبورت واندر ارمر وبوما، هاي الوكالات العامة موجودة هنا. عندك هذا ميكس. اديداس بانواعه، نايكي، هنا هذا قسم للهواتف، تصليح الهواتف. وكالة بوما. ريبوك. هاي هوكا، وكالة هوكا. كثرة الناس هون. ايفون. أقسام متعدد الأقسام يا أخوان. هاي عندك هاي السفاري، يحبون السفاري، هاي الخيم. مرحبا أخوان، نشوفكم من برا. هاي المطاعم من جوا، احنا بدينا من هنا نصور. تحياتي اخواني، الى هنا وصلنا لنهاية هذه الجولة، الجولة المختصرة في ميجا بانغنا. ادعمونا بال like، اللي ما مشترك يشترك ويفعل الجرس، وفيديوهاتنا مستمرة من بانكوك عاصمة تايلاند ومدنها الاخرى. مع السلامة، اخوكم احمد.